Hey guys، رجعت لكم اليوم في une nouvelle vidéo. ولكن قبل ما نبدا معكم، قبل ما نقول اي حاجة اخرى، بغيت نقول للناس اللي تضروا من هاد الكارثة الطبيعيه، من هاد الزلزال اللي وقع في هاد الايام الاخرى، الله يصبرهم والله يقدرهم على هادشي. ماشي شي حاجة اللي سهله، شي حاجة اللي صعيبة بزاف باش يموتوا لك الناس اللي عزازين عليك وبزاف ديال الحوايج اخرى. حتى حنا وصلنا الزلزال في مدينتي، ولكن الحمد لله يعني ما كانوش هكذا شي خسائر بشرية ولا حتى خسائر هكذا في المباني. حتى حنا يعني تخلعنا وخرجنا، ولكن وبقينا يعني في الليل في الزنقه، ولكن واخا هكذاك ما كانتش نفس الشده، ما جاش يعني في مدينتي بنفس الشدة والقوه اللي جا بها في مدينة مراكش والنواحي ديالهم. فكنطلبوا من الله يلطف بينا ويبعد علينا هاد الكوارث الطبيعية ان شاء الله. ودابا guys، نرجعوا la vidéo ديال اليوم. اليوم غادي ندير لكم عرض الادوات المدرسية لهاد السنه، ولكن قبل غادي ناخذكم معايا للمكتبه باش ناخذوا الادوات المدرسيه، يعني من كتب ودفاتر و highlighters يعني اي حاجة باقا ناقصاني في الادوات المدرسيه. ومن بعدها عاد غادي نرجع معكم باش نصور لكم عرض الادوات المدرسيه. عارفه guys باللي كلكم كتنتظروا هاد la vidéo، حتى انا متحمسة باش نصورها لكم. so قبل ما نبداو، ما تنساوش ديروا like، كنأكد لكم guys على اللايكات حيت كتنساوهم، وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم la notification ديال اي فيديو جديده. و let's go. خصني دابا ديال 200 صفحة و travaux pratiques هما هادو، يمكن هادو 200 صفحة travaux pratiques، هي ديال ال maths. هاد فين هادي 200 صفحة travaux pratiques. صافي، باقي خاصني les couvertures. يلا خديت غير جوج والتفاصيل، صافي حسبتهم هما هادو. باقي دابا نمشي ناخد les couvertures هذيك 1600 روج. هي تدخل ثاني. لا واش هذا؟ بحال دي مزيان. هي الأساسي في اللغة العربية ديال ال troisième، جديد الاجتماعيات، univers ديال ال chimie ها هو، والمفيد ديال ال troisième و l'essentiel ديال. شكرا. لا نمشيو معاهم. انا كنحتاجهم حيت دابا غادي يكون عندنا بزاف ديال المعلومات، خص كل حاجة نكتبوها بلون باش نعقل عليها. glitter زوين. ست سكاي. nénuphar ديال ال sept. nénuphar لا، ما كاين غير الخامس. calculateur كاين الست. فيد في النشاط العلمي ديال ال sept. نشوف لك. حتى رواية محاولة عيش. حاولت عيش بزاف. مثلا في الربع الاول د العام ولا قل، صحاب لي غتكون كبيره. نصوم كيبقى يتحرك هذا، دغيا كيبقى يتحرك، ما كيكتبوش منه. هاد الاخرين هادو حسن منهم. وهادو ما عرفت كيجيوني بعدا غلاضين في الشدة، كيتشدو مزيان. هادو يمكن حسن. شوفي هادي حتى هي، هاي مزال la colle. ما فيهاش ديك الغطايه. شوفي. رجعنا guys، وها هما. يا انا زيت هنا غير جوج ديال les sachets، باقي واحد اخر اللي هي هزاه، باقي واحد وباقي واحد اخر عاوتاني صغير احمر. المهم خدينا يعني جميع الاشياء اولا الادوات المدرسية اللي كانوا باقيين ناقصيننا. دابا غادي تمشيو معايا للبيرو باش عاد غادي نتقاسم معاكم وغادي نقوم لكم بعرض المشتريات او الادوات اللي خديت. غادي نبدا معاكم دابا guys العرض المشتريات. ما عرفتش واش نبدا لكم بالقرطاسيه، المهم كاين اللي كيقول القرطاسيه كنقصد هكذا الادوات، les stylos كذا، اولا نبدا معاكم بالدفاتر والكتوبه. كنبدا معاكم بالدفاتر والكتوبه احسن. donc غادي نوضع هادو جانبا. هذا عارفه بلي هذا دفتر، مهم عارفه بلي ديال الصغار، ولكن المهم هكذا في هاد القلوبه، المهم عجبني. غادي ندوز لكم guys الدفاتر بالزربه باش هكذا يعني ما نضيعوش فيهم الوقت، حيت باينين. انا يعني تبعت الورقة ديال الكتوبه اللي ديال الدفاتر الكتوبه اللي كانت عندي. الاغلبية يعني ديال الدفاتر كبارين كيف ما كتشوفوا. انا غنوريكم بزاف يعني الدفاتر اللي كبارين كاينين هادو، والاخرين خليتهم هنايا في ال sachet. انا غنجيبهم. هادو guys شوفوا شحال كتار، تقريبا الاغلبية دفاتر كبار يعني grand format. ها هما هادو، واخا غادي يبانوا لكم نفس الشكل ولكن ماشي نفس الشكل، غير نفس الالوان، غير هذا اللي مختلف عليهم، بقى منه غير واحد. كنت باغا هكذا ننوع ولكن ما لقيتش الوان مختلفين. هادو مهم فيه تقريبا كلهم فيهم الخضر والزرق، غادي يبانوا لكم مختلفين شي شوية في les motifs ولكن نفس الالوان. المهم هذا travaux pratiques، داكشي علاش مختلف عليهم. كنحتاجوه في ال maths كنحتاجوه فيه هذا، داكشي علاش. وهذا كنحتاجوه في ال physique كل عام، حيت تقريبا ماشي تقريبا قراني نفس الاستاذ في السابعة والثامنه، وهذا العام التاسعة ديما كيطلب لينا هكذا دفتر spirale ديال 140 pages، حافظاها. المهم هادو كانوا تقريبا هما الدفاتر كاملين. هادو دياولي، شحال ثقالين، غادي نوضعهم ليها باش ما يعمروش علينا هنايا البلاصة. وهادو اللي بقاو هنايا هما المقررات، غادي نتقاسمهم معكم باش تاخذوا فكرة يعني على المقررات اللي حنايا كنخدموا بها في مدرستي. بالمناسبة انا يعني كنقرا في التاسعة بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش. هذا ديال SVT essentiel، صراحة اول مرة غادي نقرا فيه. هذا ديال اللغة العربية الاساسي، حتى هو اول مرة غادي نقرا فيه. المفيد هذا قرينا فيه العام فايت والعام اللي قبله. هذا حتى هو قرينا فيه العام فايت والعام اللي قبله. هذا ديال ال physique، هذا ديال l'anglais، اول مرة حتى هو غادي نقرا فيه حيت تبدلات لينا الاستاذة هذا العام، حتى هو تبدل معاه حتى الكتاب، فيه هكا student book و workbook. المهم كيجيو معاه جوج. هذا ديال التربية الاسلامية، فيه رحاب هي اللي يمكن كنقراو فيها ديما. وهذا ديال الاجتماعيات. هادو هما الكتوبه ديالي. دابا غادي نصور لكم القرطاسيه او الادوات الاخرين، يعني هكذا highlighters، les stylos كذا، راهم محطوطين تمايا. دابا غادي نوضعهم هنا وغادي نوريكم كل حاجة بوحدها. صراحة هذه اكثر partie يعني باغا باش نتقاسم معكم ومتحمسه ليها بزاف. دابا غادي نبدا لكم. المهم غادي نخلط لكم الادوات ديالي وديال ضحى يعني باش ندوز كلشي في مرة، ولكن غادي نقول لكم ديالي من ديال ضحى. هنايا غادي بديت لكم بهذا اللصاق. المهم اللصاق هنايا هذا ديال ضحى، انا بغيت نجرب هذا. الا بان لكم بيض، فهمتوا، ماشي صفر بحال هكذا، كيبان بيض من هنايا، ما عرفتش كيفاش غادي يكون من الداخل. المهم هذا لصاق وهذه la colle UHU. هنايا بالنسبة لهادو المسطرات كنحتاجوهم bien sûr حنا كاملين، مزوات، منقاله، هادو ديالي. هو ضحى هي خدات هادي، هي ديال ضحى فيها هكذا هاد la touche المهم بالخضر. واما بالنسبة للاخرين بحالي les feutres والملونات، الاقلام الملونة وداكشي، خدينا هادو ضحى اللي خداتهم. بالنسبة لهاد les stylos الملونين خدينا انا وضحى يعني بحال بحال. بالنسبة للبركار اولا الفرجار اولا compas، المهم ما عرفت شنو كتقولوا ليه. صافي هادو. هنايا عندنا la gomme، منجره، المهم هاد المنجرات عاديين حتى همايا، هادي ديالتي وهادي ديال الضحى. هذا ال correcteur بغيت نجرب هذا اللي هكذا، فهمتوا، الشريط. داكشي علاش خديت هذا. هادو دوك les étiquettes اللي كنلصقوهم فوق الكتوبه والدفاتر. تفكرت guys، هاد الرواية هذه ما وريتهاش لكم مع الدفاتر والكتوبه. صراحة يعني هذا اول عام يطلب لنا شي استاذ هكذا شي رواية ولا شي كتاب، يعني هكذا. هاد سميتها محاولة عيش، طلبها من الاستاذ، يمكن غادي نقراوها هذا العام، واخا صراحة قصيرة بزاف، زعما قليله على انه ندوزو فيها عام كامل. انا هذه راه نقدر نقراها في نهار، ولكن المهم كنظن غادي هكذا نحللوها وكذا، داكشي علاش غادي تاخذ لنا بزاف ديال الوقت. من بعدها guys، باقي لنا في الادوات هنايا. ما وريتكمش la trousse. شوفوا la trousse ديالي شحال cute. اكثر حاجة عجبتني فيها هي هاد الليمونه هادي ولا هاد الحامضه، واخا جاتني مقلوبه، يمكن خاصها تكون بالعكس، ولكن هذه اللي لقيتها صراحة simple، يعني صغيره، حيت ما بغيتش شي وحده كبيره، حيت فيها هادشي، حيت ما غاديش نبقى نهز فيها كذا الملونات وكذا، غادي نهز فيها غير داكشي الاساسي، والملونات انا كنظن غادي نخليهم في الكرتونه ديالتهم، اولا غادي نديرهم في شي trousse وحده اخرى ديال العام الفايت، اولا نديرهم في شي trousse وحده اخرى ونخليها معايا في ال cartable حتى نحتاجهم، عاد ناخذ ديك la trousse، حيت ما كنحتاجهمش ديما. واهم شيء guys في المدرسة كلها وفي الادوات المدرسية كاملين هما ال highlighters. شوفوا هادو شحال cute اللي خدينا. خديت بزاف ديال الالوان، جوج، ربعة، ستة، خديت ستة ديال الالوان، حيت الصراحة كيعجبني بزاف النوع الالوان هكذا في الملخصات وكذا، كنحتاجهم بزاف الصراحه. خديت، مهم هادو هما الالوان، ما نقدرش نهزهم كاملين، هما كيبانوا لكم هنايا. صراحة cute وصغيرين، واخا صغار ولكن الالوان ديالهم باينين وناصحين زعما. شوفوا، وحتى هاد السمك ديالهم زعما ما صغيرش بزاف، صراحة عجبوني بزاف، cute. وبالنسبة لل sticky notes بغيت نغير شي شوية وانا ناخذ هادو، انا نفتحهم لكم باش يبانوا. خديت هادو بحال هكذا، فهمتوا، طوالين هكذا وكثارين فيهم الالوان، so عجبوني صراحة بزاف. ونسيت les ciseaux ديال ضحى حتى همايا. صافي guys، كنظن باللي هادو هما الادوات اللي خدينا، هادو هما القرطاسيه اللي خدينا. وفي النهاية ما تنساوش guys اللايكات، كتنساوهم. وفي النهاية كما قلت لكم، ما تنساوش ديروا like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس باش دائما يوصلكم جديد، والى اللقاء في فيديو قادم.